وكان واحد كان داير هي بحال النهار اللي غتلعب هيدا ضد الزمالك ولا ضد الاهلي ولا ضد الترجي ولا ضد بحال محلول. واش جراد، واش المغاربه، مرحبا بكم في فيديو جديد. رجعنا اخويا بعد غياب طويل، كنا مع المنتخب اخويا، كنا مقابلين المنتخب وكنشوفوا شنو واقع، المستوى ديال المنتخب فين وصل. يعني اللي ما باقي ما تفرج في التحليل، سير تفرج في التحليل ديال المنتخب وشوف، راه هضرنا على الحوايج، درنا التكتيك، المستقبل ديال المنتخب، واش قادر انه يجيب كاس افريقيا ولا لا. مرحبا بالجميع. قبل ما نبداو اخويا، مرحبا بك، سواء كتنتمي اي حاجه، سواء كتنتمي اي فرقه، مرحبا بالجميع. كنرحب بكاع الجماهير. مرحبا، الاشهب كيجمع كاع الجماهير، واش فهمتيني ولا لا؟ مرحبا هاد الاشهب. OK، قبل ما نبداو نهضروا على الماتش ديال الرجاء وبني ملال اللي غيكون غدا، ماتش صعيب ديال بصح، ونهضروا مع الدراري بزاف ديال الحوايج، غنشوفوا التصريح ديال الناخب الوطني اللي هو وليد الركراكي بعد مقابله ديال النيجر ومقابله ديال تنزانيا، شنو قال وغادي نجاوبوه، فهمتيني ولا لا؟ ما فيها باس ناقشوا مع واحد شويه، حيت بلادنا هادي. انا اي حاجة كتكون فيها البلاد يعني كتضربني على الغيره، كنبغيها تكون في احسن الاحوال، ويعني في اي compétition نربحوها، سواء في اي رياضه، فهمتيني ولا لا؟ هذا الراي ديالي والتفكير ديالي، انا بحال هكذا كنبغي هاد البلاد وكنبغي نشوفها مزيان. داكشي علاش لا كنت كندير شي تحليل وكنتاقد ولادي، غير انني كنبغي نشوف الاحسن، فهمتيني ولا؟ ندوزو نشوفو وليد. قبل من نبداو مع وليد الركراكي ونسمعوا الندوة الصحفية ديالو، بغيت نقول لكم باللي هنا ما غنديروش ف la chaîne الاخرى، غير هنا غيولي تحليل على جميع المقابلات، فهمتيني ولا لا؟ غتولي هنا ريال مدريد، برشلونه، الدوري الانجليزي، اي ماتش واعر غنديروا ليه تحليل، فهمتيني ولا؟ غنوليو متنوعين. اي ماتش اللي كتفرج فيه انت في داركم ولا مع صحابك ولا حتى انا، غنجيو غناقشو هنا وغنديروا تحليل. خويا غنمشيو للعالمية واحد شويه، فهمتيني ولا لا؟ هادشي اللي كاين. انا باغي نولي نهضر على كاع الماتشات. مرحبا بالجميع. هنا في المغرب غتبقى غير الرجاء والمنتخب، هادشي اللي كاين. mais في العالم، الدوري الانجليزي، الريال، برشلونه، كلشي كلشي كلشي، تطلع على كلشي ونضحكوا على كلشي ونناقشوا على كلشي. ومرحبا بالناس اللي كتفهم في الكره، هادشي اللي كاين. مشيو اخويا. قال لي انا فاش كنت في الوداد كانوا كيقولوا لي الاداء الاداء. نسمعوا شنو قال. كان داير هي بحال النهار اللي غتلعب هيدا ضد الزمالك ولا ضد الاهلي ولا ضد الترجي ولا ضد بحال محلول. قلت هذه حاجة اخرى، compétition اخرى، فرقه اخرى. تا هما كيديروا، تا هما ملي كيربحوا الموزمبيق ولا كيربحوا ليسوتو ولا كيربحوا، كيقولوا تا هما في بلادهم، كيقولوا النهار اللي غطيح مع المغرب، ماتش اخر، جو اخر، تا هما motivation اخر. ça rien à voir، rien à voir. ما نقدرش نجاوبك في هادشي parce que شوفوا ركراك دابا. انا المهم انا فاش كتسالي اي ماتش ديال المنتخب، فهمتي، كندير واحد commentaire في page officielle، وتقريبا هاد السؤال اللي تطرح هو اللي كتبتو انايا، فهمتيني؟ غترجعو غادي تلقاو فاش سالات المقابلة ولا في première mi-temps. يعني وقلت بلي بهذا الاداء هذا وانت عندك فرقه كبيرة وغطيح مع تونس، مصر، منتخبات كبار، السنغال، كوت ديفوار، راه كون اكيد باللي غادي تلقى مشكل، فهمتيني ولا؟ كون اكيد باللي غادي تلقى مشكل يعني في هذا الاداء هذا ديالك. OK، شنو طرا؟ نفس اللعيبات اللي كتبت طرحوا على الركراكي، باللي انت الا لعبتي مع مصر ولا لعبتي مع سميتو، الاداء ما كاينش، فهمتيني ولا؟ كاين مشكل في الاداء. vraiment انت عندك منتخب اللي كبير، عندك منتخب بال qualité ديالو، باللعابه ديالو، ما يمكنش، يعني خاص ضروري تشوفوا واحد الكره زوينه. واكثريه المغاربة خايفين على المنتخب، حيت علاش؟ حيت الدليل اننا في جنوب افريقيا شوش دارت لينا في كوت ديفوار، قراتنا الكره، فهمتيني ولا لا؟ من بعد اننا هاد التصفيات هادي لعبنا كاملة في المغرب، من حسن الحظ ديالنا داك كاس تصفيات كاس العالم. يعني وانت عندك لاعبين كبار وعندك منتخب، خصنا نشوفوا احسن نتائج. حنا اللي كاينين في القارة اللي مكلاسين 13 عالميا، يعني حنا خصنا نربحوا بنتيجة كبيره، وحنا نحسوا بلي عندنا groupe كبير. راه تنزانيا والنيجر هادو، واش فهمتيني؟ يعني انك غادي دوز ديال الوداد، هنا غتبغي تاخذ واحد الطائفة ديال الوداد. حنا شوف، غنهضر مع الوداديين، حيت بعض الوداديين في شكل عندهم واحد العقلية في شكل، ما كيهضروش مع الكرويين. حاليلوزيتش رد العصبة مع الرجاء الي وقت 97 باش نكونوا متفقين، فهمتيني؟ وجا شد المنتخب، فهمتيني؟ شد المنتخب، راه انتقدناه، ما كاينش لا حاليلوزيتش جا مع الرجاء عصبه، مدير لكم مرتكم، مدير لكم الحناش، مدير لكم هادي، ها ها ها. لا، المنتخب كنهضروا كرويين. حيت علاش؟ حيت بلادك، ماشي نهار تقصاو وبداو عاوتاني وما كاين والو وما درنا والو طا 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 طا، وبداو داويين عاوتاني بحال طرانا في جنوب افريقيا، كان خصنا نديو حنا la coupe، فهمتيني؟ حنا واعرين في هادشي ديال التنظيم و traiteur ونتعاملوا مع بنادم. الكوت ديفوار تعاملنا معاه، دوزناها، حنا كنا دايزين وحنا في الاخر تقصينا. ملي تجي هنا الكاس يمشي لك من terrain ك، كاس افريقيا يمشي لك من بلادك، هذيك الساعة هاد السيد هذا راه صافي غيقول لك انا عطيت الاستقاله، فشلت، وغيمشي بحاله. وفينا هما الناس اللي عندهم الذكاء؟ فينا هو الجمهور اللي عنده الذكاء؟ راه شوف، راه كندوي معاك كرويا، راه هاد الناس هادو كيتخلصوا، كياخذوا فلوس، غيقول لك فشلت، بسلامه، بقى تشوفوا. ولكن عطيني انت، راه حنا اللي ضايعين، حنا اللي الملاير تخسرات على المنتخب وعلى التيرانات وبزاف ديال الحوايج، فهمتيني ولا لا؟ ما ندخلوش شي حوايج ديال ال politique وشي حوايج اللي غيديروا لنا polémique، غنهضروا سطحيا. راه شي حوايج كبيرة تخسرات على المنتخب، فهمتيني ولا لا؟ وتخدات لك انت من جلدك ومن لحمك ومن عقلك ومن وقتك ومن بزاف ديال الحوايج، راه فهمتوني فين داوي. اذا على الاقل احسن جائزة تقدر تكون هي كاس افريقيا للمغاربة باش يفرحوا، غير انه باش ترجع الفرحة وتزهر البلاد من شي حوايج. وهادي يعني حاليا ما كتبشرش. ماشي غادا تجبد لي انا الوداد وتقول لي بعاد على الوداد، خليك بعيد على الوداد، فهمتي؟ خليك بعيد على الوداد. الوداد راه ماشي انت اللي بحال شنو، انت اللي درتي لها تاريخ؟ واش انت اللي جيتي درتي الوداد تاريخ؟ الوداد مالها؟ انت اللي جيتي ديتي لها عصبه؟ ما كانش عندها عصبات، راه جات قبل منك عموتة معاهم، وعادي عموتة كشد المنتخب راه تنتقد. لا كندويو حنا لا كرويا، ما كندويوش على شنو درتي، نسى le passé، راه كندويو على دابا. عطيني دابا شنو كاين، عطينا كره زوينه. بنادم كيطالب بكره زوينه، كيطالب بالمنتخب يكون عنده راه كنشوفوا صاحبي باللي راه كنحلوا داك الشيء، راه كاين الضعف. واش الماتش الاول داخل بلا distributeur، تخيل امرابط كياكل بوحدو العصا، كيبغي يكاسي كره كيلقى راسو بوحدو. العام اللي جا غنلقاو اوناحي وما كاينش في ال niveau ديالو مع الفرقة ديالو، فهمتيني؟ وكان عندك واحد، تخيل معايا ديزيربي في مارسي صيفط اوناحي اللي ما خدمش ليه وخلى حاريش كيدور مارسي كامله، ما كيجيش المنتخب. زياش ضروري خصو يكون، زياش ضروري خصو يكون، تلعبوا هو ابراهيم، فهمتيني؟ حتى التوظيف ما كاينش وحتى شي tactique ما كاين. كندويوها كرويا، حنا ما عندنا مشكل مع حتى شي واحد. حنا ربح ب5 و6 واداء راه نخرجوا نصفقوا نقولوا واو. راه في المونديال شجعنا حنا وليد اصاحبي، كلشي يشجع وليد، برافو. هذاك التقوليبه اللي درتي ورجعتي للور les contres، وهاد الملحمة كلشي يشجعو، ولكن ملي تنتقدوا لا. انا اسمح لي، هنا كاين استحمار، كاين استحمار. انت ملي تكون مزيانه انا معاك، شجعناك مشيتي في compétition مزيانه، اخونا وحبيبنا، ملي ننتقدك لا. اسمح لي، انا عرفت علاش جبد الوداد، باش حط طائفة ديال الوداد تبدا والركراكي حيت مع الوداد، حيت ودادي واحد البنادم. فكر بعقلك، فكر كرويا، ناقش معايا كرويا، ناقش معايا شخصيا. اسمح لي السيطاف، انا ما كنبغي كرويا انا. وشوف، وهاد الهضرة هادي ملي تخسر la coupe هنا رجعوا لهاد الهضرة هادي، رجعوا لها. Ça rien à voir. يمكن بالعكس، يمكن غتكون عندها plus d'espace، يمكن انا ما كنفكرش، ما خايفش على هادشي ولا بديت ندير الحساب على ولا تحت مع هادو. بالعكس، ما كنخليهم هما يقولوا لي غنطيحوا مع المغرب، هما يخافوا. انا خايف كما كنقول لكم من الاول، ما كنتش خايف مع النيجر، ما كنتش خايف اليوم. داير فرقه شايف الجمهور، فرقه كبيره، ولا كندير الحساب لما نجلس في هاد la chaise. ديما كنقولها، فرقه كبيرة عندنا، كنربحوا الماتش 10 victoires consécutives. ولا عندنا فرقه كبيره. وقول لي واش كاين شي qualité بحال هاد اللاعبين اللي عندنا حنا؟ ترى عندك فرقه اوروبية صاحبي، عالمية صاحبي، ترى من جميع les postes، ترى فرقه عالميه، لعابه عالميين. راه حنا الاداء اللي ماشي عالمي، الاداء اللي ماشي عالمي. Une grande équipe، كنحلوا المشاكل. دابا عندنا mouvement تيقين، اللي جاي مرحبا. هادشي اللي كنقول لك، بحال ولا درت الحساب ولا طحنا مع هادو ما غاديش يكون هادو، ça c'est les gens négatifs، ما عنديش كيفاش نجاوبهم. ديما في بالهم بحال قلت، بحال مع الوداد اللي طحنا، الزمالك اللي طحنا، الاهلي اللي طحنا، هذا الوساد هي ديال الجواب. ماتش اخر، جمهور اخر، ستار اخر، تا هو كيديروا الحساب، هي ديال الكره اليوم. واش كتقارن équipe مع منتخب؟ شوف، راه الماتشات ديال الفروق راه ماشي هما ديال المنتخب. المنتخب لاعب ضد بلاد، واش لاعب ضد مصر، لاعب ضد الاهلي، مع الراجا ولا مع الوداد ولا مع الجيش؟ اش كتخربق عليا هذاك؟ شوف شحال من واحد كينجح مع فراقي وكيما في المنتخب راه كيكون صعيب، فهمتي؟ ما تبقاش تقارن ليا ديال لا نجحت مع بولزداد نجح، هذا راه كيبان الضعف ديالك انت، كيبان الضعف ديالك. باش نكونوا متفقين، نسى الوداد، نسى الرجاء، نسى الجيش، نسى فاس، نسى كلشي. راه الطوسي دا ثلاثية مع فاس. هادشي هو غيبدا يقول لهم فاش كنت مع المغرب فاسد، فاش عطينا كاس افريقيا في جنوب افريقيا، راه تقصى في المجموعات وجا. هادشي هما لو مخرج بدا كيقول لك واه وراه انا نجحت مع سميتو، نجحت مع فاس، وانا فاش كنت مع فاس قالوا لي وضربت الترجي وضربت النادي الافريقي وضربت هادي. شي واحد ما كان كيقول هاد الهضره، حتى فاس ما كانش كيخرج يقول هاد الهضره. لا طاوسيت طاو راه كانش عندكم الذاكره، رجع للور، فهمتيني؟ دازو مدربين رزاق كيبقاش كيقول لي ما وصلت ال finale ديال تونس وادي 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 وادي. صافي، الله يجعل البركه. حنا عطينا دابا شنو كاين عندك، احسن لعابه، احسن équipe، عندك كلشي. هادو ماشي jeunes négatifs، هادو les jeunes اللي كيفهموا في الكره، هادو اللي خايفين، هادو اللي شافوا في جنوب افريقيا فرقه ديال السان داونز شنو دارت لينا. راه حنا ولاو كيرجعونا منتخبات اللور، ولينا حنا خصنا نبنيو، ولينا حنا خصنا نهاجموا، حنا خصنا نبادروا، وبنادم ولا كيلعب لينا les contres. تقوليبه اللي درنا للفروق المنتخبات في كاس العالم ولاو كيديرونا في افريقيا. ما باغيش لعب معاك مغرب، انا خايف منك، غنرجع للور. جاب الله شي contre ماركيش، انا غنبقى راجع للور. جاب الله شي بينالتيات، مرحبا، بحال اللي دارت لينا البنين. هذه اللي كنهضروا عليها، هادشي اللي كان، وهذا هو ال message اللي بغيت نوصل، فهمتيني؟ كندوي كرويا وبعقلانيه. دوزو دابا عندنا مقابله ديال الرجاء وبني ملال في كاس العرش. كيف ما كتشوفوا، بركان ضربت طنجه، les FAR ضربت الجيش، مراكش ربحات حتى هي، برشيد حتى هي ربحات. يعني هادو من الفرق اللي عندي تقريبا اللي ربحوا دازو. الرجاء باقي لها مقابله صعيبة ضد بني ملال. بني ملال هي الثانية في ال deuxième série، غادا تطلع. بني ملال مع بكاري عندهم فرقه مزيانه، ما نحقروهمش. ماتش غيكون في العربي الزاولي، مقابله صعيبه. الدراري سيروا لل terrain تفرجوا، جيو بحالكم، بعدوا على المشاكل. خليك اسيدي، خليهم يعيروك، خليهم يديروا اللي بغاو، يستفزوك، بعد انت، بعد من المشاكل وجي عند والديك بخير وقابل ليا مستقبلك، فهمتيني ولا لا؟ اسمع الاشهاب مزيان، جيت وقابل مستقبلك، وهذاك القباحه وداك الشيء ما عندها باش تنفعك. الا طحتي غتولي تطلب اللي يسوى اللي ما يسواش، غتولي تقول الله حفظك الشاف، الله حفظك هادي. خدم معايا دماغك، سير اخويا تفرج وجي لداركم. ديما كندوي معاكم في هكذا، بعدوا من المشاكل، فهمتيني ولا لا؟ بعدوا من المشاكل الدراري وتفرجوا وجيو بحالكم، الله يرحم الوالدين. هادشي اللي كاين، هذه ال message كنبغي نوصل ديما. بعدوا من الناس، راه كاين شي ناس جالسين كيديروا لكم في الفتنه، هو جالس كيتفرج وانت كطيح في الغلط، فهمتيني؟ عندنا ماتش صعيب، سيروا سيبورتيو، تفرجوا المسائل، بنادم يشجع. عندك شي ورقه، جلس في داركم. عندك باش تدخل terrain، جلس في داركم. ونتمناو الشابيت يعطينا كره زوينه. هذا التشيطوان اخر مقابله ما عجباتناش الفرقه، خاصة ما لا. شوف، راه بقى لنا كاس العرش، وكاس العرش هو اللي خصنا ندافعوا عليه، نجيبوا العاشر هذا العام ان شاء الله اللي بغى الله سبحانه وتعالى. نتمناو نشوفوا كره زوينه، الدراري يكونوا في المستوى، عوده النفاشي، عوده اللاعبين كاملين حاضرين. عندنا 11 fixe، تقاتلوا معنا الدراري، 1-0، ما ترجعش ليا اللور، هز ال rythme، خلينا نتفرجوا في كوره. 2-0، 3-0، من ورا راه عندنا ديربي صعيب. يعني كنتمنى من الدراري يكونوا قد المسؤوليه، وهذا التوقف اللي كان نكونوا خدمنا فيه شي حاجة ونشوفوا فيه شي حاجه، فهمتيني ولا لا؟ وبني ملال الحضارة عندها فرقه، هذا تجي ترجع لك اللور وتقدر تقولبك. يعني ديما كنقول هاد القضية دي، هزوا ال rythme وتقاتلوا وركزوا حتى لاخر دقيقة وحتى 90 دقيقه، ونتمناو التاهل، فهمتيني ولا لا؟ المهم حراسة المرمى عندنا الحرار اللي كانوا مع المنتخب المحلي او المحلي، والله ما عرفتش شنو المنتخب كانوا معاه، واش محلي ولا 23 عام، ما عرفتش. كان العراسي، المهم كان تا بالمعموري. غنهضروا على التشكيله، وكان عندك بالعمري في المنتخب، يعني كلشي غيكون fatigué، وبودا كان في المنتخب، بيكورو في المنتخب، اي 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 كلشي غيكون fatigué. نعطيو التشكيله: عندنا الحرار arrière droit بولكسوت، arrière gauche بالعمري، عندنا خفيفي والمشخشخ، عندنا milieu terrain كنتمنى يدخل غير بيكورو والفردوسي، وعندنا milieu terrain بوغرين، milieu offensif يكون عندنا النفاتي، المعموري ورحيم. هذه التشكيلة اللي واضحه. يعني وفي التغييرات غيكون ساخو، بودا، نجاري، لاعبين اللي غادي يدخلوا يعطيو العقل ديالهم، يعني ولبيب، يعني و خاصنا التأهل باش نكونوا فرحانين ونديرو شي تحليل زوين. وهادشي اللي كان، خلي الرأي ديالك. ديما رجا، نتمنى ال message يكون وصل. راه.